어이 서울 촌놈! 왜? 야 뭘 왔어? 범인 잡으러. 뭐야, 소독해? 창문 닫아. 나도 봐. 공짜로 집안에 소독도 하고. 안녕하세요 أعزائي الفيلمرز في كل مكان. اليوم خصصناه للعبقري اللي استطاع صنع قصص كوميديا سوداء وخيال علمي مسلية لكن مليانة ثيمز إنسانية واجتماعية مذهلة. نعم، حان وقت فتح جمجمة الكوري بونغ جون هو. ولد 1969 الأخ الأصغر من 4 أخوان لأب بروفيسور وجرافيك ديزاينر. 중간 정도 좀 아버지가 이제 그 대학에서 디자인을 가르치셨고, 예. 뭐 이 기생충 뭐 영화 같은 게 보면 이제 그 부잣집과 가난한 동네 딱 그 중간쯤인 것 같아요. تعلم بونغ جون هو الفنون والرسم خصوصا من والده، وهذا اللي خلاه بجانب كونه كاتب ومخرج رسام مبدع متمكن يرسم ستوري بوردز أفلامه بنفسه. تأثر بونغ جون هو بالسينما الأمريكية واليابانية منذ طفولته، يعتبر هيتشكوك، سكورسيزي وتارانتينو مصادر إلهام له. 그 저희 어머니가 좀 결벽증까지는 아닌데 청결한 걸 좋아하시는 분이라 저를 극장에 못 가게 했어요. 극장은 1년 내내 햇빛이 안 들고 세균이 득실거린다라는 거를 저한테 주입시키면서, 그러니까 극장보다 TV에서 많이 봤죠 영화를. وعرف انه يبغى يكون مخرج منذ الطفولة، لكنه لما جاي يلتحق بجامعة يونيسي التحق في تخصص علم الاجتماع، لكن على الأقل دخل جامعة. الحقيقة بجانب انه كان يعني يذاكر وكويس في الجامعة، كان برضو يطلع مظاهرات واكتيفيست وحركة ديمقراطية وغازات مثيرة للدموع وحال. وخدم أيضا لمدة 2 في الخدمة العسكرية الإلزامية في الجيش الكوري، لكنه أخيرا قرر أنه يلتحق في برنامج لمدة 2 في الأكاديمية الكورية لفنون السينما. وهنا يبدأ بونغ يكون علاقاته داخل المجال ويمارس المهنة ويكون على الست، من سينماتوغرافر لغافر لمشاركته في كتابة وإنتاج أفلام قصيرة كثير. 좀 전에 얘기했던 그 영화 동아리에서 이미 16mm 필름으로 단편 영화를 하나 찍었어요. 그 다음에 이제 그거를 포트폴리오 삼아서 한국영화 아카데미 말씀하신 이제 그 1년 과정 학교인데 거기 가서 이제 단편 영화들을 여러 개 찍었죠. وحتى بعد تخرجه من الأكاديمية استمر لمدة 5 سنوات يكتب وينتج ويقوم بمهام مختلفة على الست حتى عام 2000 اللي قرر فيه انه يخرج فيلم الروائي الطويل الأول باركينج دوغز نيفر بايت. لكن قبل ما نتكلم عنه وباقي أفلامه الطويلة الرائعة الأخرى نسأل السؤال الكوني: ليش؟ واي؟ العدالة الاجتماعية، نقد الرأسمالية واستعراض الطبقية، ثيمز موجودة في كل فيلم شفته له، لكن عمرها ما تكون مباشرة تلقينية. بونغ جون هو متمرس مهنته، يعرف كيف يستخدم أداءات ممثليه وحركة الكاميرا وإضاءاته والبرودكشن ديزاين عشان يحط كل الثيمز اللي في راسه في طبقات رمزية خرافية. متخصص كوميديا سودا، يعرف كيف يغلف المأساة بالضحك ويحافظ على واقعية وحقيقية أحداثه، سواء كان في جانرا الجريمة زي في ميموريز اوف ميردر ومذر، أو جانرا الخيال العلمي زي ذا هوست، سنو بيرسر وأوكجا. هذا الرجل هو جانرا بحد ذاته. أي فيلم لبونغ جون هو ممكن يبدأ عائلي كوميدي وينتهي درامي مبكي مأساوي، وبينما أنت قاعد تتابع هذه التون شيفتس هو يحافظ على حقيقية وواقعية الأحداث واتصالنا مع الشخصيات، شخصياته اللي يهتم جدا بأدق تفاصيلها ويصنع لها كاركتر آركس مهيبة نشوف من خلالها تغيرات منطقية ملحوظة. بيرفكشنست، يعرف كل فريم في فيلمه قبل ما يبدأ التصوير، لأنه بكل بساطة راسمه قبل ما يبدأ. يحب الوايد شاتس اللي يعزل فيها الشخصيات عن ما حولها. مبدع في انتقاله بين الفور جراوند والباك جراوند في فريمات دائما ما يحدث فيها الكثير. وكانغ هو سونغ ممثله المفضل، أحد أشهر ممثلي كوريا الجنوبية، ودائما تحت يد بونغ جون هو لتقديم أهم أدواره.
나가실 거야? 아닌데요. شاب خريج جامعة حلمه انه يصير بروفيسور، لكنه يتضايق من اصوات نباح الكلاب في المجمع السكني المزدحم اللي هو ساكن فيه، فيضطر انه يخرج من شقته ويروح يتعامل مع هذه الكلاب الاليفة بنفسه في مشاهد يعني لا تسر العين. رغم روعة وعمق الثيمز والرسائل اللي في الفيلم وجمال التصوير ووجود شخصية ثانية غير الشخصية الرئيسية نقدر نتعاطف معاها، إلى إني ما قدرت أتجاوز كرهي للشخصية الرئيسية الأولى بسبب تعاملها الحقير مع الحيوانات الأليفة من بداية الفيلم. وأعتقد إنه هذا أكثر شيء ممكن يخليك ما تحب الفيلم وما تتعاطف مع الشخصية الرئيسية، بالإضافة للنهاية اللي أيضا كانت شوية مختلفة تقدر تروح تشوفها بنفسك. الكلاب النابحة لا تعض شارك في أكثر من مهرجان حول العالم وصنع سمعة جيدة لبونغ جون هو في أوساط السينما الكورية. 대한민국 병사들은 이 발로 몇 발짝 움직이면 다 밟혀. 너 여기 어디 알아? 너 파묻 들어와서 이 새끼야. 네가 지 잔대가리 굴리는 놈은 저기 가. 미국 가. 뭐 FBI 하지. 야 박두만이 8명의 부녀자가 폭행당한 채 숨져서 주민들이 불안해하고 있습니다. 살해당한 사건은 아직 범인이 잡히지. هذا هو الفيلم اللي فعلا سمع اسم بونغ جون هو للعالم، مبني على مجموعة جرائم حقيقية حدثت في كوريا الجنوبية في الثمانينات. أشبهه كثير بفيلم زودياك لديفيد فينشر، على الرغم اني انا افضل ميموريز اوف ماردر اكثر. وعشان تستمتع بميموريز اوف ماردر عزيزي، خلي تركيزك دائما على الشخصيات الرئيسية، شخصيات المحققين أكثر من القضية نفسها، وحتشوف معايا تطور شخصيات مهيب حقيقي ظهر على أداءات ممثلين رهيبين. لازم أذكر منهم كانغ سون هو المجنون اللي كان هذا أول كولابوريشن بينه وبين بونغ جون هو. يكفيك إنه ميموريز اوف ماردر هو أحد أفلام كوينتين تارانتينو المفضلة يا صديقي، حصل على أكثر من جائزة في أكثر من مهرجان حول العالم، وعرف العالم إنه في عبقري قادم من كوريا الجنوبية. خلال سنتين بعد ميموريز اوف ماردر وبعد شهرته ونجاحه، يرجع بونغ جون هو للفورمات اللي بدأ منه، الأفلام القصيرة، ويقدم فيلمين، واحد منهم اسمه سين كاند رايز مدته 7 دقائق، والثاني اسمه انفلونزا الاكسبيرمنتال اللي شارك فيه كجزء من 3 أفلام قصيرة عرضت مع بعض كفيلم طويل في مهرجان جيونجو الكوري السينمائي. I've heard your daughter's still alive. وحش مقزز يتكون نتيجة تلوث نهر الهان في سيول كوريا الجنوبية، ويخرج من النهر ويبدأ يهاجم الناس ويقتلهم، الناس اللي كانت من بينهم عائلة صغيرة، لكن مو أي عائلة متفككة مأساوية، تفاعلهم مع بعض يا يبكيك اللعنة يا يضحكك اللعنة. مرة أخرى هذا فيلم مو عن الوحش إنما عن العائلة، شخصياتنا الرئيسية، عشان كذا ما باك تركز على قصة الوحش ونهايتها على قد ما تركز على الثيمز اللي انطرحت في القصة وتطور شخصياتنا من أفراد العائلة. ذا هوست كان الأنجح في سنته في كوريا الجنوبية وحقق أرباح مليونية حول العالم، وخلى الكل ينتظر ما في جعبة هذا الكوري من قصص قادمة. ثلاثة أفلام قصيرة من 3 مخرجين مختلفين، حصلت أحداثها كلها في مدينة طوكيو وجمعت مع بعض في فيلم طويل سمي على اسم المدينة. لعشاق فورمات الأفلام القصيرة لا تفوتوا طوكيو، ال3 الأفلام كلها رهيبة، ممتعة على المستوى البصري وفيها ثيمز إنسانية رائعة. أحترم بونغ جون هو جدا لعودته للأفلام القصيرة بعد نجاحه التجاري الباهر، لكن للأسف شيكينج طوكيو الفيلم حقه اللي ما بين ال3 في طوكيو كان آخر فيلم قصير عمله، لأنه من بعدها يا صديقي الرجل خرج للعالمية. 완전 끝난 사건이라고. 너는 나한테 세상 천재 너하고 엄마가 직접 저자지.
أم عجوز تحاول بكل ما آتاها الله من غرائز أمومة أن تنقذ ابنها المختل المتهم بقضية اغتصاب وقتل. فيلم جريمة مشوق خالي من الكوميديا لكنه مأساوي درامي باعتبار شخصيته الرئيسية اللي هي أم. لكن كالعادة المحققين الكوريين في أي فيلم لبونغ جون هو دائما أغبياء ويضحكوا. فيلم مذر على الرغم من نجاحه التجاري المحدود إلى أنه عرض في عشرات المهرجانات حول العالم وحصد عشرات الجوائز، وزيه زي كل أفلام بونغ جون هو مذر يعطيك زاوية حقيقية على المجتمع الكوري وكيف تفاعلوا مع بعض، زاوية مختلفة تماما عن الزاوية اللي تعطينا إياها مسلسلات وأغاني الكي بوب اللي بنشوفها في هذا العصر. 1,000 people in an iron box. 18 years I've hated a train. 18 years I've waited for this moment. This is the world. The train saved humanity. لأول مرة يخرج بونغ جون هو من كوريا عشان يقدم فيلم خيال علمي عالمي أمريكي كوري رهيب. تصير قصته ما بعد انتهاء الحياة على الكرة الأرضية وتجمدها وانقراض البشرية، ما عدا قلة قليلة منهم موجودين على قطار يستمر في التحرك طوال الوقت. المثير إنه طبقات المجتمع البشري قسمت على هذا القطار من المقدمة إلى الذيل، ونبدأ إحنا قصتنا مع الفقير المطحون كريس إيفانز وهو يبدأ من ذيل القطار في محاولاته للوصول للمقدمة. كثير سمعت ناس يقولوا إنه سنو بيرسر كان أكثر فيلم لبونغ جون هو يميل للتجارية، وإنه بونغ جون هو تأثر بعمله مع الأمريكان، لكني أختلف، خصوصا وإنه سنو بيرسر رغم بساطة وسهولة فهم رمزيته الأساسية حقت استعراض الطبقية على القطار، إلا إنه في رمزيات ورسائل كثير مبطنة تحتاج إعادة مشاهدة وتحليل لفهمها وتقديرها تماما. ترشح لعشرات الجوائز حول العالم وخرج فيه بونغ جون هو كل الحركة والسرعة والأكشن اللي في داخله. وصولا إلى أوكجا أيضا فيلم عالمي، لكن بطريقة أو بأخرى أمريكا هنا هي رمز الشر. حتقول لي طيب ما أمريكا رمز تقريبا للشر في كل أفلام بونغ جون هو، حقول لك يس بس هنا بطريقة أوضح. قصة فتاة كورية صغيرة بريئة رائعة تحارب العالم في محاولاتها لإنقاذ خنزيرها المعدل وراثيا أوكجا. فيلم أقدر أقول عنه عائلي لطيف لكنه أيضا مأساوي، يوريك كيف ممكن الإنسانية تنحدر، لكنه يظل مسلي على جميع الأصعدة، خصوصا بتمثيله أداءات كاست رائع سواء من الجانب الكوري أو الأمريكي. ترشح لجوائز كثير حول العالم منها سعفة كان، وأثبت إنه بونغ جون هو مخرج عالمي يقدر يوصل لأي جمهور في أي مكان في العالم. 부자인데 착하다니까. 진짜 니가 착한 거지. أخيرا بعد 10 سنوات من أفلام عالمية وخيال علمي وسي جي آي وخروج من كوريا، يرجع مرة ثانية بونغ جون هو لموطنه كوريا الجنوبية عشان يقدم قصة عائلة فقيرة تعيش في سيماي بيسمنت وتخطط إنها باحتيال وذكاء توظف نفسها لدى عائلة غنية أخرى تعيش فوق. الفيلم اللي ياما تكلمت عنه ومهما تكلمت عنه عمري ما حوفي حقه. أفضل أفلام عام 2019 بالنسبة لي التحفة باراسايت. فيلم ملحمي على مستوى الكتابة والفيلم ميكينج. الكتابة تقدر تشوفها في الكونتراست الرائع في استعراض الطبقية ونقد الرأسمالية والرمزيات المجنونة، وكيف إنه كل تفصيل صغير موجود في هذا الفيلم موجود لسبب. أنا أتكلم عن رمزيات الموية، الصخور، السكاكين، السلالم وغيرها. وتحفة أيضا على مستوى الفيلم ميكينج، على مستوى الصناعة، وهذا تقدر تشوفه في الفريمات الأفقية، حركة الكاميرا، البرودكشن ديزاين المهيب وتصميم البيتين والكونتراست الخرافي، الإديتنج اللي من كثر ما هو رائع ما تحس فيه، والموسيقى الكلاسيكية اللي بسلاسة تنقلك من حدث للآخر. بكل بساطة عشان لا أضيع وقتك أكثر، اللي أقدر أنصحك فيه لو أنت تتحدث اللغة الإنجليزية حترك لك مجموعة روابط لفيديوهات على يوتيوب تحت في خانة الوصف، كلها تعدد لك
الأسباب اللي جعلت باراسايت تحفة سينمائية يحترمها البشر. باراسايت فاز هذه المرة بسعفة مهرجان كان، وفاز ب4 أوسكارز، منها أهم 3: أفضل مخرج، أفضل نص، وأفضل فيلم، وصنع التاريخ لبونغ جون هو وكوريا الجنوبية. Bong Joon-ho. Thank you. I will drink until next morning. Thank you. ختاما أعزائي، إحنا تكلمنا عن كوري مجنون حقيقي وصادق مع نفسه ومع ثقافته، كسر كثير قواعد لكن بعد ما تعلم الأساسيات كلها باي ذا بوك. الأجنبي الوحيد اللي يدخل الأوسكار سيريموني يلم أفضل الجوائز وما في أحد يقدر يحاجه أو يتكلم معاه، لأنه باختصار لو حبيت تناقشه حتتفرج على باراسايت وما تجد غير إنك واقف تصفق وتحترم عمله وجهده. لكنك لو شفت أفلامه السابقة حتعرف انه باراسايت ما جاء فجأة او من الفراغ. كل فيلم شفته في البادي اوف وورك حق بونغ جون هو وجدت جذور لباراسايت فيه. وبالنسبة لي مشاهدة كل افلامه بالترتيب ابتداء من باركينج دوغز وانتهاء بباراسايت الهمتني هذه المسيرة وحببتني اكثر في الصنعة اللي احنا فيها. قل لي ايش افضل فيلم لبونغ جون هو عندك تحت في التعليقات، وثاني افضل فيلم، لانه غالبا افضل فيلم حيكون باراسايت، فقول لي ايش ثاني افضل فيلم تحت في التعليقات. لايك اذا اعجبك الفيديو، سبسكرايب عشان تواصلنا يكون اسهل، وقول لي مين في ايضا مخرجين تبغانا نفتح جماجمهم، لا تنسى. ودائما كون فيلمر. أنيونغ.